السلام عليكم. الزول في الاول، الحمد لله راكم كاع بخير. دونك راكم تشوفوا مازالت تحت اقامه جبريه في الدوار القاغزه في مدينه عين مران في ولايه جلف. بصح ما رانيش وحدي تحت اقامه جبريه اليوم. الشعب الجزائري كومبلي 40 مليون جزائريين راهم تحت اقامه جبريه غير قانونيه. سمعتوا واش قال اليوم النائب وزير الدفاع سي قايد صالح؟ قال لهم باللي لازم تطبقوا الماده 102 تاع الدستور الجزائري. يعني على بالكم باللي هذا النظام راه يعاود واش دار في 91. على بالكم باللي نهار 26 ديسمبر 91 كانوا انتخابات تشريعيه والحزب الفيس هو اللي داها. سمعوا مليح، 26 ديسمبر واليوم 26 مارس. ومن بعد واش صرا؟ دونك حبسوا الانتخابات، ومن بعد لو 11 جونفيي واش داروا؟ العسكر خرج الرئيس شادلي بالجديد اللي كان بصحته، كان لاباس به، ما كان لا بدا 102 لا والو. ووقتاش حبسوا الانتخابات هنا في البلاد؟ 11 مارس. دونك نعاودها لكم، 26 11 واليوم كيف حبسوا الانتخابات 11 مارس يخرجوا الرئيس 26 مارس. يعني هذا النظام كيشوف باللي ما يقدرش يربح انتخابات يبدا يزيكزاكي، يبدا يدير في الانقلاب، او انقلاب عسكري او انقلاب دستوري او انقلاب سياسي. يا جماعه بل 2015 وانا نقول باللي هذا الرئيس مات سياسيا. بال 2016 نقول لكم باللي هذا مات الله يرحمه، وقالوا لي بلك نشكو بيه، قلت له نشكو بيه ديروا لي الحبس، ديروا واش تبغوا. انا هذا الرئيس مات، الرئيس ما هضرش مع الشعب تاعو من 8 ماي 2012 باينه باللي ميت. حتى شافوا باللي ما يقدروش يربحوا هذو الانتخابات بداو يعلموا قدام الشعب الجزائري وقدام العالم باللي دوكا الرئيس راه مريض ما يقدرش يسير البلاد. وبال 2015 على ما هضرتوش، 2016 2017 2018 2019 العسكر بروحه قال باللي راه مع العدى الخمسه. يا جماعه رانا كاع تحت اقامه جبريه، راكم تسمعوا؟ رانا كاع تحت اقامه غير قانونيه في الجزائر كومبلي. رانا 40 مليون جزائريين تحت إقامة جبرية غير قانونية. على بالكم كالعسكر كالحكومة كاللي زم دافير، هذا كاع نظام واحد. راكم تسمعوا ولا لا؟ ماشي كيما الجنود، لازم نديروا فرق بين الجنود يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم اللي راهم يحموا في الحدود، بصح هذو الفوق هذو كاع جماعة واحدة. العسكر الحكومة لي زم دافير هذو كاع نظام واحد. كيشوفوا باللي الايام تبدا الدور يبدا يدوروا فهذه هما. يا جماعه عندنا دستور، عندنا مجلس دستوري، علاه ما خلاوش انتخابات يفوتوا في وقتهم نهار 18 افريل؟ وراه المشكل. دوك نفهمكم علاش. شحال من الناس قدموا الملف في المجلس الدستوري؟ كان 21 برك، وفيهم الرئيس عبد العزيز بوتفليقه اللي مات. بصح هذو الانتخابات ما يساعدوهمش، باسكو ما عندهمش وليدهم وليد النظام اللي راه مسجل روحو في هذو الانتخابات، وراهم خايفين باللي راشد نكاس ميكانيسيان هو اللي يديها، ومن بعد انا نديها ان شاء الله بكم بالثقه تاعكم. كي شافوا باللي هذو الانتخابات ما يساعدوهمش واش داروا؟ حبسوا الانتخابات، عفسوا على الدستور. واليوم كي شافوا باللي 15 مليون جزائريين راهم يخرجوا في 48 ولايه في الخارج، وراهم خايفين باللي فرنسا الامريكان ايطاليا اسبانيا اللي راهم يشربوا الغاز تاعنا والبترول تاعنا باطل يزعفوا. واش داروا اليوم انقلاب عسكري. راكم سمعوا ولا لا؟ اليوم انقلاب عسكري كما صرا نهار 11 جونفيي 1992. يعني الجيش كيشوف باللي سافا با يبدا يتقلق، يبدا يدير في الانقلاب. احنا نحترموا الجنود ويعطيهم الصحه، بصح ما نحترموش الناس اللي يلعبوا بالدستور الجزائري واللي دخلوا المجلس الدستوري في المتحف. دخلوه البارح واليوم بغا يخرجوه بالمتحف
باه يقولوا باللي لازم يطبقوا الماده 130. لازم المجلس الدستوري يدير خدمته، والملفات تاع 21 مترشحين هذوك هما لازم يدرسهم، ومنهم يخرج الناس اللي ترشحوا في هذو الانتخابات تاع 18 افريل. حنا ما رناش باغيين يديروا رئيس مجلس الامه يحكم الجزائر 9 يوم، وفي هذو 9 يوم واش يديروا؟ يقدموا واحد من النظام غدوه ان شاء الله يديها ويديروا التزوير في الانتخابات. حنايا نبقاو قانونيين، نبقاو دستوريين، نبقاو ديمقراطيين، ونبقاو حضاريين. ما راناش باغيين باللي اي مره يشوفوا باللي هذا النظام ما يقدرش يربح يبدا يعفس على الدستور ويبدا يدخل المجلس الدستوري في المتحف. يا جماعه يا الشعب الجزائري، ما تخلوش هذا النظام يكسر ويكسر الروح الدستوريه تاع بلادنا. وعلى بالكم باللي امريكان هي راهي تحمي في هذا النظام، فرنسا تحمي في هذا النظام، ايطاليا راهي تحمي في هذا النظام، واسبانيا راهي تحمي في هذا النظام على الحق. صدق الله العظيم. والله جماعه هذه الرساله تاعي تاع اليوم، ما تخلوش هذا النظام فاسد يكسر في الدستور الجزائري. لازم ينظموا انتخابات على 18 افريل، والجيش لازم يحمي هذه الانتخابات كما مكتوبه في الدستور الجزائري. السلام عليكم.